شوفي، واحد الكلمة عزيزه على المتتبعين، الناس اللي كيتفرجوا فيا، عزيزه عليهم واحد الكلمه. ممكن تعطيني نمرتك نباسي لك الفيديو؟ لا، اسمح لي. السلام عليكم. عليكم السلام. اش هاد الدين مزير، اش هاد اللباس، اش هاد المستوى؟ تبغي شي واحد يوقف لك على اختك؟ يلا. يوقف عليها الا كانت دايرة بحالك هكا، يوقف عليها ويوضعها عند حد. وسكتونا وسكتونا. السلام عليكم متابعي قناة كوتي تيفي، مرحبا بكم، معكم محمد الزعر. اليوم مقلب حمق، اليوم مقلب مسطي. غادي نمشيو لواحد ال point faible ديال البنات، نقطة الضعف ديالهم هي تستهزأ بها وتقول لها اش هاد اللباس لابسه. هادشي اللي غتشوفوا في هاد الفيديو، ولكن قبل ما نبداو الفيديو تابوناو في القناة وفعلوا زر الجرس وديروا tout او all او الكل. فرجه ممتعة. السلام عليكم. عليكم السلام اخويا. ça va؟ بخير. اش اخبارك؟ مزيان؟ الحمد لله. امور؟ شكون شاده لي في يدي؟ انت شديت اخويا في يدي. انت اللي شاده لي في يدي. شاد البساله؟ انت ما شتيش البساله ديالك انت. السلام عليكم. السلام عليكم اختي، ça va؟ سلام. ça va؟ سلمي عليا، حشومه عليك، حشومه عليك. زعما ملي كتجي كتباني محترمه، من قربتي ليش هاد السراول مزيرين؟ اش هاد تصرتو نتوما؟ بلاتي بلاتي خويا، من نيتك؟ من نيتي. من نيتك كتهضر؟ شو التصارى هادي؟ شوف السروال مزير. المستوى عافاك خليه عندك. اجي نقول لك، شوفي سمعي نقول لك واحد الهضرة. السلام عليكم. عليكم السلام. اش هاد الدين مزير، اش هاد اللباس، اش هاد المستوى؟ انا لا واخا نكون ما كنعرفكش، انا غادي من الشارع كنشوف السروال مزير، من حقي نهضر. ماشي سوقك، لا اسمح لي. كيفاش؟ لبس اللي بغيت، ماشي سوقك. من حقك تلبسي اللي بغيتي؟ لبس اللي بغيت. وهذا راه ماشي لباس ديال بنات الناس. لا لباس. كيفاش لباس؟ لا لباس ماشي لباس. كيفاش لباس؟ ماشي لباس. لاباس؟ ماشي لاباس؟ لاباس؟ راه كندوي معاك بالمعقول. خويا ماشي سوقك، تبقى سوق راسك، لبس اللي بغيت، انا حره. شحال حالة، شحال حالة. سير عندك اختك، سير هضر معاها. كيفاش عندك اختك؟ هضر معايا با خويا، امي، اختي. لا حالة كي دايرة، الحمر مع الزرق مع ما قلت ما يدار. قلت ما يدار. قلت ما يدار. سير سير تلبس اخر. راه الاخوان، الانسان اللي كان تيدير الاخوان راه ماشي هذا هو اللباس ديال الاخوان. شنو هو اللباس؟ وتنسلم عليك وبقيتي شاده لي في يدي. ها؟ توريني اللباس ديال الاخوان. انا غنوريك اللباس ديال الاخوان. شنو شنو شنو؟ احترمي شي شوية راسك. احترم راسك. راه الانسان راه عندنا عينين، راه عندنا عينين، راه عندنا عينين. لالا راه عندنا عينين. غض البصر، كيفاش نغضوا حنا هذا البصر هذا وانتم مزيرين؟ بابا ما تيقول لي والو، غتجي انت تهضر معايا بهاد الطريقة؟ لا لا، انا ماشي سوقي في باباك ولا انت ماشي سوقك فيا اصلا. صديق، الله يجازيك بخير واحد الدقيقة، الله يجازيك بالخير. هاني هذا الباس دابا هذا عادي عادي. سير اخويا في حالك. ما نصلحلكش انا، ما نصلحلكش. كيفاش ما نصلحلكش؟ انا جاي ننصحك لله في سبيل الله، جينا نديرو اجر، جينا نديرو اجر فيك. نصيحتي زيدها فيك شوية، نصح بها راسك شوية، تعرف كتفهم؟ كيفاش نصح بها راسك؟ مالي انا انت لابس بحالي بحال عباد الله مزيان، كنفهم العربية، انت كتفهمي العربية؟ كنفهم العربية، وانا نصيحتك خليها عندك. نصيحتي نخليها عندي؟ خليها عندك. وانت راه ما بقى في الدنيا قد ما فات. ستري راسك، ستري راسك. انا جالسة محترمه، لابسه كتمه السبور عادي، جالسة محترمه. ومن سلمت عليك قولي لي ما كنسلمش على الرجال. اصلا سلم عليا. انا جيت ننصحك. انا اصلا صوابه سلمت عليك عادي، انت اللي بقيتي شاد لي في يدي. شاد انت اللي شديتي لي في يدي. وانت اللي باسل عينك زايغه، سير بحالك من البساله. وزايدها بالعكار والماكياج والعينين مكحلين، هادشي راه ماشي ديال الدين ديالنا. خويا انا ما دايرة بوعكار، وزايدون ماشي سوقك، ندير العكار ولا ما نديرش ماشي سوقك، واخا هادشي. والبنت المحترمة، البنت المحترمة ما كتغوتش، ما كتهز صوتها، فهمتيني؟ انت اصلا كتعرف اش كنعرف؟ اش كنعرف؟ كتعرف تدخل سوق راسك اخويا؟ كتعرف ولا ما كتعرفش؟ كنعرف ندخل سوق راسي اخويا بحالك. ماشي سوقك واخا. انا لي الشيطان تجي معايا انا بهاد الطريقة. انا من حقي ندوي. من حقك. لا لا غادي تدوي اصلا. شك بحال بغيتي تضربيني بحال غادي نضربك من بعد. راه البنات ما كيهزوش يديهم على الرجال. غادي نهز. واخا وما تدوش معايا بديك الطريقة. احترم راسك باش احترمك انا، منين تحترمني انت نحترمك انا. هاي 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 قبيحة مع راسك. داك ناري. كيفاش ناري؟ ناري. صوتك عليا هاد النهار، ويلي ماشي شي ما كنعرفكش. كتعرفينيش؟ ما كنعرفكش. دابا تعرفيني شكون انا. اللباس كتحكم فيا با خويا. ومالك بغاش هاد اللباسات؟ ماشي ها خويا، شاد اللباس حاكم كيطمه مزيره. حاكم اختك، حاكم اختك. لا لا ما عنديش اختي انايا. وماشي سوقي. وما عنديش امي. ماشي سوقي، ماشي سوقي. انا مقطوع من الشجرة. انا كنصحكم انتم البنات. تنصحنيش، نصيحتك خليها عندك. صحتك خليها عندك. يلا سير سير بصراحة ما كنعرفكش اخويا. ممكن نجلس حداك؟ لا ما تجلسش. البنات المحترمات ما كيهزوش صوتهم على الرجال. كتشوفي شاد الراجل هذا بشلاغمو. ماشي اخويا شتا انا الشعر، شتا الشعر. ماشي انا هادوك كاع. شوف بعدا اختك عاد اجي حكم عليا. انا الحمد لله محترمه ماشي بحالك. ويلي واخا، أنا ما كيفاش دابا كنقولش على اختي؟ الدراري ولا ما انا كنقولش. اختي محترمه. شوف، كون كنت الحجاب بحالك، والاخوان، كون كنت منك. الاخوان الله يخليك تدير الليغات قبل ما تخرج please. لا لا الله يجازيك بالخير. لا ما تزازينيش، ما تجلسش حدا، ما كنعرفكش اخويا. ما كتعرفينيش؟ ما كنعرفكش. صافي سمحي لي، بسلامة عليك. بسلامة عليك. ها القرعة كانت تطيح. خليها طيح. قبيحة انت. قبيحة باسله. باسلة. بغاتك تكوني قبيحة وباسله، فهمتي؟ ويلي. مشرمله. ها؟ مشرمله عندك شي شرموله. زيد الكاره. نزيدو الكاره. زيدي نزيدو الكاره. زيدي نزيدو الكاره. زيد الكاره، يلا. يلا زيد. لا ما نمشيو للكاره حنا هنا. ماك باغي دابا من بداي انت. انت ضرب بنتي ولا كضرب بنتي غير الشماشه. لا حول ولا قوة إلا على بالله. هاد. جلسي جلسي اختي، ما جلسي. جلساش، اش غنجلس؟ جلسي انا غادي نمشي بحالي. جلساش صافي سير. وانا غادي. يلا. راه البنات المربيات كيحترموا الرجال. ما غنحترمكش، احترمني باش نحترمك. احترميني. احترمني باش احترميني. احترمني باش الله يخليك، نحترمك. احترميني. بس ما احترميني الله يخليك. احترمني انت بعدا. احترميني، هذا راه ماشي لباس. لا. انا ما نضربكش، انت اللي بداي ضربيني وغادي نضربك. اصلا كنت راجل ما تقوليش نداب. وزيد ماشي راجل. انا ماشي راجل. كيضرب الفاتة غير الشماسه. ما كيضرب شكون؟ اللي كيضرب الفاتة غير الشماسه. كيضرب الفاتة غير الشماسه. انت فاتة. فاتة. لا حول ولا قوة إلا بالله. باز باز كدير الخمار قبل ما تخرج، رجليها ما كيبانوش، يديها ما كيبانوش. فين غادي؟ تبغي شي واحد يوقف لك على اختك؟ يلا يوقف عليها الا كانت دايرة بحالك هكا، يوقف عليها ويوضعها عند حد. هذا راه ماشي لباس تلبسيه، هذا راه ماشي لباس، هذا راه ماشي لباس تلبسيه، هذا راه نهز يدي انايا. انت ماشي سوقك. شي تنضحك معاك. لاباس. لا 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 لا. ça va اختي؟ الحمد لله. ما فهمتش. ما فهمتيش؟ ما فهمتي والو. ما فهمتش، ولكن الطريقة اللي كدير بها باش هي عادي. طريقه anormale. شاركتي معايا في كاميرا خفيه. كيفاش؟ خصني نشوف الكاميرا بعدا باش نعرف الكاميرا خفيه. الكاميرا راه هي. اختي ça va؟ ما ça va ش اخويا. كنضحك معاك. اش كتضحك؟ سلمي عليا. السلام. كنضحك معاك. هذا ضحك، هذا بالك. ما انا ما ضحكتش. هذا ضحك من نيتك. ماشي ضحك. وهذا راه استهزاء. استهزاء. استهزاء ماشي ضحك. شتي الكاميرا ولا شتي؟ واش بصح ولا واش كتضحك؟ بصح كنضحك معاك. سمحي لي. الكاميرا. ها هي الكاميرا بعد. والله الا حشومه عليك والله. لا لا مزيان والله الا عصبتيني. عصبتك. وهذا هو المقلب ديالنا، هو نعصبوا شي شوية البنات ونقولوا لهم اش هذا اللباس هذا لابسين. لا ولكن عادي انت راه. لا لا راك ما دايراش الماكياج. صافي ندير. الا شفتوها زوينة راه ما دايراش الماكياج. اللي بغى يتزوج كيف دابا الجو ما تزوجي. لا صافي. المهم caméra cachée. هنا caméra cachée. راه هي. هنا caméra cachée. Caméra cachée. هذا هو المشكل. هاد القرعة هادي من الصباح هي كطيح لك، من الصباح وانا كنهزها. المهم انا كان عندي قناة في اليوتيوب وكندير مقالب، ومن المقلب ديال اليوم اللي عندي هو استهزاء بالناس. لا مشيت عند بزاف ديال البنات ودرت بهم هاد ال prank وقبلوا يدوزوا معايا. الكاميرا راهي، شوفيها، شوفي الكاميرا، شتيها ولا لا؟ ايوا اش نقول لك، خلي بعدا دوزي معايا في القناة. واخا ما عليك. معليش، شكرا بزاف. لا يخطيك شي. Bye bye متابعين. اجي نقول لكم بعدا واحد الحاجة. كي ماشي هضره الله يخليك. ماشي هضره الله يخليك. دابا انت لابسه محتشمه. محتشمه. ما محتشماش. تقبلي دوزي معايا في القناة. ماشي. ماشي مشكل. الله يحفظك، لا يخطيك. تقلقتي؟ وين؟ هاك قرعتك. تقبلي تدوزي معايا في القناة؟ ندوز معاك القناة. عادي عادي جدا. الله يحفظك. عاوتاني مسلمة عليا وباقا شاده لي في يدي. وانت شديتي ماشي انا. اسمحي لي بزاف. المهم القناة ديالي هي كوطيط تيفي. كوطيط تيفي. شوفي، واحد الكلمة عزيزه على المتتبعين، الناس اللي كيتفرجوا فيا عزيزه عليهم واحد الكلمة. ممكن تعطيني نمرتك نباسي لك الفيديو؟ لا اسمح لي. كنشكركم بزاف حيت تفرجتوا في الفيديو حتى الاخر. بزاف ديال الناس كيقولوا لي علاش كدير نضادر. كندير نضادر باش نبان زوين وصافي. المهم كنشكركم بزاف حيت تفرجتوا في الفيديو حتى الاخر. ديروا j'aime، بارطاجيو الفيديو وتفرجوا في الفيديوهات اللي فاتوكم. وتهلاو.